لي ولدي، كتقرا مزيان؟ قريتي مزيان اليوم؟ آه. اش قريتي؟ مدرسة عطاوكم هادي؟ ديالاش هادي؟ ده المغرب، ده هجرة. ديالاش؟ ده الهجرة. اه، ديال المسيرة الخضراء. اه. زوينة هادي المسيرة الخضراء. هادي يا ولدي راه المسيرة الخضراء. شنو هي هادي؟ مسيرة الخضراء. هادي راه ولدي راه جدودنا تقاتلوا عليها باش حروها. طيارات. او كانوا الطيارات، كانوا الكاميوات. كانوا الطيارات، كانوا الكوبتر، كانوا روبلان. اه، الروبلان. روبلان تطير. مسخور وصفاء. مالك الجيلاني؟ صافا، دي حفظي وعطيه. يلا اجي. يلا سير بابا، سير قرا مزيان. وصافا، اشوف شكون اللي كيدق. شكون؟ ياك ما غلطت في الباركمون لا؟ لا، انا ما كتسول. ولا خو الجيلاني كيسكن هنا؟ اه، ها هو داخل الخوت الجيلاني. اش كاين تما؟ الجيلاني، راه خوك جا. اجي خويا، دخل، تفضل، مرحبا بك. خويا، الله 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 الله. يا سلام، انا الاخوان هاني. السلامة. مزيانة. وتبارك الله، زيانيتي يا مسخور. يا زيانة. والله الا زيانيتي، والله على ال manteau. واش غدير؟ وكيدير؟ والله الا بخير. والله الا تبدلت. لا حل عليه الباب، ما عرفتش هاد السيد هذا. المدام. ويلي. والله الا المدام. مشيت تزوج. نعاود بحال الضحك، كنت جاي سكران، تحاموا عليا شي وحدين، جات فيا ضربه هنا، كل دمايات. ما توقف عليا هي، مسحات لي الدم، لقيت راسي مجوج بها. كما هي راني باقي كنطاسي، عفا عليا الله. خويا الجيلاني، الضربة في التسعين ضربوك، انت لقيتي راسك مجوج، وانت اللي بغات ليك اخو، ما ضربتي تماره ما والو، وبعدا ما عفا عليك الله. هادشي اللي بغيت. عقلتي انا علاش فرتي ليه القرعه؟ باقي عاقل على القرعه؟ انت هو انت، سبحان الله العظيم، وبقيتي عاقل، ما نسيتيش. وانت ليا باقي حاقد على هذيك اللقطة وما شتيش ولدي الصغير نزار. اجي يا ولدي، اجي اجي تشوف عمك، زيد بوس عمك. تبارك زيد. الله، تبارك الله. أجي. الله يصلح. امين. واش غدير؟ انت كتشوف، كنا عاطينا الهلاك، حتى حنا ولا عندنا وليد ولينا بخير. مزيان اخويا، بنادم متزوج دار وليدات، يبعد ما ديك الطريق العوجه. الله يصلح، تبارك الله. شنو هي هادي؟ على المغرب. اه، تبارك الله ولد خويا، تبارك الله، يخرج قاري، تخرج محامي، ياك؟ هذه حمراء، هذه خضراء. اه، تبارك الله، الله يصلح. قرا مزيان، قرا عندك ها هو إيه. لا، انا رنب، انا ولد 20. الله يهديك، هذا الوليد راه هو اللي كاين. ايوا الله يخلي لك اخويا، الوليدات راه زوينين. الله يصلح. سير ولدي قرا مزيان، صافي، يلا سير. انا نجيب بوس بابا، بوس بابا، و سير والماما تصاوب لينا اتاي. ايوا قول لي كيفاش؟ واحنا خويا ما مشينا، حنا كنضربوا في العادة، داز علينا شله عادة، وراك عارف الغربة شنو فيها. ويا خويا، الغربة والهم، كل نهار نفس l'histoire. واش غدير عشيري؟ السلوك. واحنا حنا راه داز لنا العذاب، ولكن الحمد لله، انت كتشوف، درنا وليدات، دخلنا سوق راسنا. وقول لي، انت ما ناويش تزوج؟ خويا، هاد ال plan هو اللي داير ليا في راسي. بغا نقول لك شي لعيبات ما قلتهمش لك شحال هاد. كاين واحد بنت الناس، نهار كنت غادي حارب تعاونت معايا مسكين، وباقا ديما في بالي وكنفكر فيه. هذاك الشيء علاش ما جيت معايا لا قاوريه لا قاوري، جيت غير راسي، وعاد انت كتشوف. ايوا مزيان اخويا، مزيان، الله يسهل عليك. احسن حاجة والله سي ملي غتدخل لهاد العالم هذا وتولد وليدات، تحس بواحد الراحة مش كاع، والله العظيم غتبعد من المشاكل بزز منك. هاد النصيحة كانت خاصاني اخويا، وهذيك بنت الناس غنتزوج بها ان شاء الله. المهم خليت لك الريحة. تجلس اصاحبي، بلاتي يا صاحبي، صبر. المهم غنوريك واحد اللعيبة غتشوفها غيضرك راسك. اش بان لك؟ غنشوف هاد اللعيبة هادي اللي غيضرني على راسي. قلع شنو هو؟ انت مخبي وراك عاوتاني. عقلع قلع. اش غيكون؟ عقلتي عليها؟ ما كان اللي عطيتيني فاش كنتي غادي باغي تحرق. والله حتى باقا. انت راه عرفتي شنو هو؟ كنت محانسر وخاصني الشراب، عطاوني فيها 30000، قلت لهم والله لا بعتها لكم، هادي راه ديال الخوادري، هادي هي باش كنتفكرك. سبحان الله كي درتي كنشم فيها الريحة. ما خليتي والو في الدار، كيفاش درتي خليتي هاد المكانة؟ وهادشي اللي كاين. والمهم سير قضي الغرض ديالك، سير الله ييسر لك الامور. خويا شوف، ورجع رجع على الصوت شي غديوه زوينة. ضروري ان شاء الله. صافا اجي شي دجاجه وشي خضيره وشي دويسرات وشي شقراعي ديال المولاده، راه خونا غيجي يتغدى معانا. Ça va بخير، نهار كبير هذا شفتك فيه كلشي مزيان. Ça va بخير الحمد لله. قول لي ما كنسول عليها ما كنلقاها. إقامة محسن، شكرا الله يكبر بك اختي، الله يحفظك ليا. حبيبي. لا هادشي اش كدير؟ انا راه جيت كنقلب عليك شحال وانا كنقلب عليك فوق شهر كاع. وانا راه خدامه هنا وراه بقى ليا مشكل. ولدك هذا صافي دغيا تزوجتي وانا كنقلب عليك. واش راه وقع ليا مشكل؟ شنو؟ حتى داكشي هذا هو. اجي يا بابا، اجي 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 اجي. اوبلا. عاود لي قصة الدري كيفاش، انا ما فهمت والو. الدري صاحبك كان خرج من الحبس، كانوا بيناتكم شي حسابات، المهم بغا ينتقم منك نتايا، لقاني انا في الطريق داني. انت شكون هو هاد صاحبي بعد؟ صاحبك. المهم شوف انت مع من كنت. راه انا اللي كنسولك ماشي انت اللي كتسوليني. علاش زعما ما عرفتيش؟ راه مانور. شنو؟ وحضرة سمسة سهلة غاي العقايب واعرة، حضرة سمسة سهلة غاي العقايب. شنو درت معاه؟ كان صاحبي هو تشد وانا مشيت، فين كاين المشكل؟ وري اللي عطا الله هو هذا، انا راه بقيت ضحية بيناتكم دابا. توقع لك مشكل بسباب وراك عارفاني انا راه ما غنسمحش فيه. هاد الدري هذا غنديرو بحال ولد وراك عارفاني. يلا دابا نمشي غادي. ايوا ودي اخويا دريس درتي في ال plan ديالاش؟ ديال هذيك اللي قلتي لي بغيت تزوج بها. قصة طويلة اخو. مشيت عندها قلبت ما لقيتهاش، سولت واحد السيدة عشيرها وراتني الفكير. مشيت عندها لقيتها ولدات وليد. ودات وليد وبغيت تزوج بها. عرفتي داك خونا عشيري مانو من خرج من الحبس شد صحة اغتصبها هو وعشيرها. هذاك راه غدار هذاك، سمعتيني؟ راه غدار هذاك السيد، خاصك دير بالك معاه. داكشي اللي لقيتيني اخويا اش غندير؟ غادي نقتلو اخويا نجيك من الاخر. انت كيفاش تقتلو؟ انت واش مسطي ولا مالك؟ انت مشيتي ضربتي شي ماله في الغربة وجاي باش تقتلو هنايا. فكر فكر. خويا اش غنقول لك؟ ما تسرطاش ليا اصاحبي، حط راسك في بلاصتي. شنو غدير انت؟ غتدوزها؟ ما غدوزهاش. حتى انا ما بغيتش دوز ليه. خويا اخطيب سلكها باش ما عطا الله. دابا انت درتي واحد اللعيبة في راسك باغي تتزوج بها، نسالك خونا توكل على الله، وديك الساعة ربي غيدير شي ولدي الخير. سمعتيني؟ ما تبقاش معمر بيه راسك، حيت الا بقيتي معمر بيه راسك انت هو الخاسر، غتولي تجيب المونتيف شي ما درتي. والله ما بقيت عارف شنو غندير اخويا الجيل، دارت بيا الارض ما بقيت فاهم والو اصاحبي. وليت كنفكر في الانتقام دابا، ما بقيتش كنفكر في الجوع. دابا انت شنو هو دير؟ دابا شنو هو دير؟ نجيك من الاخر ناوي نصفيها ليه. وين؟ انا نلعب مع اللعب ديالي. ها؟ بيني وبينك طويل هذاك. خويا اخطيب حاجة اللي غنقول لك اخويا هو نعال الشيطان. راك مشيتي حارب، راك مشيتي مغامر، راك شفتي الموت. ناوي مع ديك السيدة الزواج تزوج بها ومساعدك البشر. انا داك مانور راه غادي نمشيو ندوي معاه، انا ما بغيتكش تضيع المستقبل ديالك، فهمني شنو غنقول لك. الله ياخذ فيه الحق. هذه هي الكلمة الوحيدة اللي بغيتك تقول. شوف ربي كبير وإن شاء الله راه غادي ياخذ فيه الحق. المهم اخويا خليت لك الراحة، مشيت نشوف ندير راسي. الله معاك. هاد الأمور ديالك إن شاء الله راه غادي يكون خير. سمعت عقدي مشى من الغربة ندير الضربة ديال السرطان كونوا معايا على القرص الدراري. مشى للغربه انا مشيت للحبس. ما نعرفش بيني وبين خويا، بيني وبين خويا انت عارف شنو كنتي خويا تشدو من الوقت هو مشى. شنو فين كاين المشكل؟ واش هو بيعبك خوك هو اللي حداك الميدان هذا، يعني انا خصو يتشد معايا ولا نمشيو للغربه معاه. خوك دار معايا plan خصو صافي نسيتي كلشي، عقلتي مع منعتكم مال الوقت. oui ديرها بوجهي. عقلت عقلت. اجي ما ندير. اسمع صاحبي، انتوما راك قلت راه كابرين من الصغر اصاحبي، باش تحقد عليه على والو اصاحبي، راه ما جاتش اخويا معاك، راه ما دوزتوش قليل اصاحبي، ولكن راه مشيت للحبس. واخا مشيتي وشنو مشى قول لي عباك اصاحبي. ما نو شوف فيا، شوف فيا، انت راه خويا اصاحبي. المهم شوف باش تجي للعرس باش تسامح معايا ان شاء الله. نمشي صافي، صافي كون هاني. شنو باغي يا ماما؟ انت اخواني ولاك عارف شنو انا باش نطلب منك السماحة وغادي نقول لك مبروك العرس. اسمعني يا خويا ماما، انا درتك بحال خويا، درتك صديق، كنت غادي نصوب راسي وغنرجع نصوب بك معاك، في الاخر جيتك لقيتك غدرتيني، ما رجلا ما والو. سير الله يسهل عليك، الرجال راه ما كيديروش بحالك. اسمعني نقول لك، غنترجل معاك وولدك غنديرو بحال ولدي، ما غنفرطش فيك. سير الله يسهل عليك.